2 جنيه ونص. الامريكان فوتبول 45 جنيه. 300. 2 جنيه ونص. انا افتكرت ان جواها اسبريسو بقى، يعني اشرب كوبايه اسبريسو ب 165 جنيه. ايوه. كوبايه واحده؟ ليه؟ عشان العروسه 85. ضايع، تحس ان عمري ما اشتريت حاجه. كورن فليكس مش اي حاجه تكشفه 45. قريب. بامبرز، بامبرز صغير ولا كبير بقى؟ هتفرق. 100. 150. 150.